كلمات مغربية عبارة على جوج حروف كيتعاودوا جوج مرات كيعطيو معاني مضحكة. كركر، شدة الضحك. فاش كنشوفوا شي واحد كيموت بالضحك كنقولوا كيكركر. شرشر، تسرب المياه أو تسرب أي حاجة سائلة. قلقل، تقصي الحقائق. كنقولوا قلقل لي شنو تحت راسو، يعني عرف لي شنو تحت راسو غير بالفن. زعزع، تحريك خفيف، زعزعو من بلاصتو يعني يلا حركو. وكتجي كذلك بالمعنى ديال تخلعت، نقولوا انا تزعزعت يعني انا تخلعت. دغدغ، اصابه بعده كسور خفيفة يعني شي تهريسات خفاف، كنقولوا دغدغ. ململ، تحريك خفيف، فاش كتحرك شي حاجة غير بشوية كنقولوا ململ. وكتجي كذلك بالمعنى ديال تحرك، تململ، تحرك. فرفر، طار بسرعة أو ذهب بسرعة كبيرة. فرفر كنقولوها على شي واحد سريع الحركة، وكتجي كذلك حتى بالمعنى ديال متسرع، كنقولوا كيفرفر. دقدق، دقدق هي هرس، وكذلك كتجي حتى هي بالمعنى ديال العياء الشديد، أنا مدقدق يعني أنا عيان. سرسر، ضرب الجرس يعني هو الصوت ديال السرسار، وكتجي كذلك بالمعنى ديال هذاك اللي كيفشي الاسرار، كنقولوا كيسرسر. شمشم، بحث عن امر ما، كيشمشم يشوف شنو تما. خشخش، هو صوت ضعيف وغالبا كيكون الصوت ديال شي حاجة حرشه، تخشخيش. شخشخ، كسره الى اطراف يعني هرسو اطراف، بحال مثلا الدجاج او شي حاجة صلبه كتهرس الى اطراف صغيرة. كشكش، هو غضب شديد، فاش كيوصل شي واحد دير هذا الغضب كنقولوا كشكش. عرعر، هو صراخ شديد، كنقولوا خدام كيعرعر يعني خدام كيغوت. غرغر، هو وصول الماء الى الحلق، فاش كيوصل الماء الحلق كنسميوه غرغر، كيغرغر الماء. جرجر، جرجر معناته تاه باليوم غدا، مثلا في المحاكم او سيف او كذا كنقولوا كيجرجروا يعني كيديه باليوم غدا. عطعط، يعني اصدر رائحة كريهة، كنقول له ريحتك كتعطعط. وكتجي كذلك بالمعنى ديال الفعل السيء، يعني كيكون سيء السمعة كنقول له ريحتك عطات. بلبل، بلبل خلق المشاكل، كنقولوا بلبلها رونها. وكاينه بلبل، بلبل هو صراخ بصوت عالي، كنقولوا غير كيبلبل كيغوت بصوت عالي. تمتم، يتهجأ في الكلام، هذاك اللي كيتلعثم في الكلام كنقولوا كيتمتم. قزقز، قزقز معناتها انه ما كيترصاش بلاصتو، كنقولوا غير كيقزقز، كثير الحركة. قلقل، ملأ بطنه بالماء، كنقولوا قلقل كرشو بالماء، يعني كتسمع قل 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 في كرشو. دندن، يغني بصوت منخفض، كيدندن مع راسو يعني كيسمع راسو. طبطب، خدا بخاطرو او واساه، طبطب عليه واساه. بقبق، هو صوت التنفس عند الغرق، فاش كيغرق شي واحد كيبقى يتنفس تحت الماء تتسمع التبقبيق، كيقولوا بقبق. فنفن، يسير بسرعة كبيرة، كيفنفن. صرصر، يصرخ بقوة شديدة، داك اللي كيغوت ربي اللي خلقو كنقولوا كيصرصر. تفتف، اهتزاز خفيف، وكتجي كذلك بالمعنى ديال اللي كيحصل ما كيعرف ما يقول، كنقولوا بقى غير كيتفتف. كذلك كتجي بالمعنى ديال اللي كيقلب على شي حاجة في الظلام، كنقولوا غير كيتفتف. طنطن، هو صوت يشبه الطنين، كتسمع طن. وكتجي كذلك بالمعنى ديال راسي كيزدح، راسي كيطنطن. فعفع، اخافه حتى تحرك من مكانه، كنقولوا فعفعو يعني خلعوه تتزعزع. حنحن، اصدر صوتا يشبه الكحه مع اغلاق الفم، بحال كنقولوا يعني بحال الكحه ولكن غير مع راسو. ومازال كاينين بزاف ديال الكلمات، الا كان عندكم شي كلمات قولهم لي في les commentaires وقولوا لي المعاني ديالهم. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، ما تنساوش ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش تشوفوا دائما الجديد، وان شاء الله نشوفكم في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله.